السلام عليكم متابعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا طريقة تحضير كيك بارد بدون فرن شبيه بكيكة قدرة قادر. إلا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاج لطبقة الكراميل 140 غرام من السكر الخشن أو السكر حبيبات ما يعادل كأس شاي عنبة، وعندي ملعقة كبيرة من الماء. غادي ناخذ كسرون أو مقلاة، نضيف ملعقة من الماء. بالنسبة للماء اللي استعملت يعني ملعقة كبيرة من الماء، فهي فقط باش كتخلي لينا هذا السكر هذا ما كيتحرقش بسهولة. هنا كنوضع السكر فوق النار اللي كتكون هادئة حتى كيدوب هذا السكر كله وكنحصل على الكراميل. هنايا كما كتلاحظوا ان السكر بدا كيدوب، ما نحاولوش نهائيا نحركوه بالملعقه، فقط بهذه الطريقه كنقوموا بتحريك المقلاة وننتظر حتى ذوبان كل السكر. وهنايا بعد ما كنتحصل على الكراميل على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا، غادي نوضعو في المول بسرعه انه كيجمد بسرعه، كنحاول توزيعو على المول. وهنايا بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاج نصف لتر من الحليب ما يعادل 500 ملل، 3 إلى 4 ملاعق كبيره من السكر الخشن او السكر حبيبات، ملعقتان ونصف كبيرتان من النشا او المايزينا، ويمكن تعويضها بالكاسترد او بودره الكريم باتيسير. وعندي كيس واحد من السكر فانيلا من وزن 7 غرامات فقط لتركيز نكهة الفانيلا في هذه الطبقة. وعندي هنايا فلان بنكهة الفانيلا أو البودينغ، ويمكن تعويضه بالكريم كراميل. أعيد يمكن تعويضه بالكريم كراميل لأن كتجيني أسئلة كثيرة وكنكون جاوبت عليها في الفيديو، لكن مرة أخرى هذا البودينغ يمكن تعويضه بالكريم كراميل. هذا عندي فلان فيه 2.5 غرام، ما كيهمش الوزن ديالو، فقط اللي كيتخلط بنصف لتر من الحليب. نبداو على بركة الله. أولا غادي نوضع نصف لتر من الحليب كسرون، السكر حبيبات، النشا او المايزينا ويمكن تعوضوها بالكاسترد، نضيف سكر فانيلا والبودينغ او الفلان او الكريم كراميل. وغادي نحرك مزيان، وغادي نوضع هذا الكسرون هذا فوق نار متوسطه مع التحريك جيدا حتى الحصول على كريمه ثقيله. وهنايا بعد التحريك المستمر كنتحصلوا على هذه الكريمه عاقده على هذا الشكل هذا، وغادي نوضعها فوق طبقه الكراميل. غادي نوضع الكريمه اللي تحصلت عليها فوق طبقه الكراميل وبسرعه لان دغيا كتجمد. ملاحظه فقط المول عندي فيه 23 سنتيم في القطر ديالو، وغادي نخلي هذا المول هذا حتى تنخفض درجه الحراره ديالو وندخلو للثلاجه مده نصف ساعه. بعد تماسك طبقه الفانيلا غادي نحضروا طبقه الشوكولا. غادي نحتاج نصف لتر من الماء، ماء عادي ما يعادل 500 ملل، 3 إلى 4 ملاعق كبيره من السكر الخشن او السكر حبيبات، ملعقتان كبيرتان ونصف ممتلئتان جيدا يعني 2 المعالق كبار ونص من النشا او المايزينا، ويمكن تعويضها بالكاسترد او بالبودره الكريم باتيسير. وعندي 60 غرام من الحليب المجفف، هذا الكيس هذا فيه 60 غرام. غادي نحتاج ملعقه كبيره من بودره الكاكاو، هنا الكاكاو المر، وعندي ظرفان من فلان بنكهه الشوكولا، فلان اللي هو البودينغ ويمكن تعويضه بالكريم كراميل. اعيد يمكن تعويضه بالكريم كراميل. هذا الفلون هذا الوزن ديالو 6 غرامات في كل كيس. المهم اللي كيتخلط بنصف لتر من الحليب غادي نستعملوا 2 ديال الاظرفه. غادي نبداو على بركه الله تحضير الطبقه الثالثه. غادي ناخذ كاسرون ونوضع فيه الماء، نصف لتر من الماء او 500 ملل، النشا
هنا عندي سكر حبيبات، ملعقه كبيره من كاكاو المور، فلان او البودينغ، نكهه الشوكولا، ويمكن تعويضه بالكريم كراميل والحليب المجفف. وغادي نخلط مزيان، ويمكن تعويض ملعقه كبيره من الكاكاو بملعقه صغيره من القهوه سريعه الذوبان لمحبي القهوه. غادي نوضع هذا الخليط هذا فوق نار متوسطه حتى نحصل على كريمه ثقيله في القوام. طبقه الفانيلا بعد ما كنخرجوها من الثلاجه طبقه متماسكه، وهنايا بعد التحريك المستمر كنتحصلوا على هذه الكريمه على هذا الشكل هذا. غادي نطفي البوطه وغادي نوضعها فوق طبقه الفانيلا. غادي نوضع طبقه الشوكولا. ضروري نكونوا سرعه في هذه العمليه لان هذه الطبقه دغيا كتجمد. حاولوا نوزعوا الطبقه وغادي نخليها حتى كتنخفض درجه الحراره ديالها، وغادي ندخلها للثلاجه مده 3 إلى 4 ساعات. وهنايا بعد مرور 3 ساعات على الكيك في الثلاجه، دابا غادي نحاول ناخذ موس وغادي نحاول تمرير هاد السكين في الجوانب. وهنايا تعمدت نستعمل مول عادي، يعني مول ديال الكيك عادي، لان العديد من الاخوات ما كيتوفروش على مول اللي كيتفتح من الجوانب. وهنايا هاد الكيك هذا يعني هاد الكراميل اللي استعملنا في القاعده ديال هاد الكيك كيساعد ان هاد الكيكه هذه ما تلصقش نهائيا في المول اولا في القالب. وهنايا كما كتلاحظوا ان الكيك كيدور بسهوله في القالب، هذا بفضل داك الكراميل اللي استعملنا في قالب في اسفل القالب. غادي ناخذ الطبسه اللي غادي نقدم فيه الكيك، غادي نقلب بسم الله. وهذه هي كيك قدرة قادر بدون فرن. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه اللي حضرت معكم اليوم، كيكه شبيهه بكيكه قدرة قادر. فانا غادي نحاول نقطع لكم واحد الطرف تشوفوا الشكل ديالها. وهذا هو شكلها من الداخل، كنتحصلوا على طبقات متماسكه وكتجي لذيذه بالكراميل اللي حضرنا. الا عجبتكم الوصفه ديالي ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. تلقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.